شفت قد ايه ستنا خديجة كانت جميلة وقوية. شفت قد ايه كانت مؤمنة بزوجها وكانت بتدعمه. شفت قد ايه ما مشيتش، ما فيش مرة اتخلت عنده وقالت له انا مش ملزمة اعمل كده او انا مش ملزمة، وكافحت معاه. احنا عايزين كل بناتنا يتعلموا منها، كل بناتنا واحنا ناخدها هي قدوة لينا. بلاش ناخد قدوة لينا لناس طالعة ترند عمالة بس تقول في كلام بيخرب البيوت، وان الست مش ملزمة تبدأ بالصلح، او الست مش ملزمة تتنازل، او الست مش ملزمة ومش ملزمة. ترندات كده غريبة عمالة تهد في القيم والأخلاق اللي هي الأساسية اللي احنا اتربينا عليها. القيم والأخلاق الأساسية اللي هي ما بين الزوج والزوجة، المودة والرحمة. ما بين الزوج والزوجة لازم يبقى فيه ونس، لازم الاتنين يبقوا حاجة واحدة، لازم الاتنين يدعموا بعض. وعلى فكرة لو عايز زوجتك تبقى زي ستنا خديجة، لازم انت تبقى تاخد أخلاق سيدنا محمد. لازم انت تبقى زي سيدنا محمد. موقف حصل من ستنا خديجة تدل على قد ايه هي كانت قوية، وقد ايه هي كانت دعم وسند لسيدنا محمد، وكانت دايما تقف جنب جوزها وما تسيبوش. لما قريش وبني هاشم حاصروا المسلمين 3 سنين، 3 سنين مانعين عنهم الاكل، 3 سنين مش بيتعاملوا معاهم ولا في تجارة ما بينهم، 3 سنين ولا بيتجوزوا منهم، 3 سنين محاصرينهم عشان خاطر ايه؟ المسلمين يتراجعوا عن الاسلام. ستنا خديجة ما سابتش سيدنا محمد، ووقفت جنبه، وكانت الداعم ليهم ماليا، وكانت هي بتجارتها هي اللي كانت اموالها هي اللي كانت بتصرف في الوقت ده على المسلمين. بصوا قد ايه ستنا خديجة كانت جميلة واصيلة وكريمة، وكانت مؤمنة جدا باللي جوزها بيعمله، كانت داعم ليه ما سابتوش. هي كانت ممكن ساعتها ما تدخلش الحصار ده، بس هي لا، هي اصرت اللي هي تبقى مع جوزها وما تسيبوش، واصرت اللي هي تصرف من فلوسها هي على المسلمين. وبعديها لما توفت ستنا خديجة، حزن النبي عليه الصلاة والسلام حزن شديد جدا لما توفت ستنا خديجة، وتسمى العام ده بعام الحزن. بالنبي عليه الصلاة والسلام لما كانوا بتيجي سيرة ستنا خديجة كان دايما يقول لا أبدلني الله خيرا منها، أمنت بي إذا كفرت بي الناس، صدقتني إذا كذبني الناس، وسندتني ببلعها إذا حرمني الناس. كان دايما يقول عليها كده النبي عليه الصلاة والسلام قد إيه هو كان بيحبها. وعلى فكرة النبي عليه الصلاة والسلام ما اتجوزش على ستنا خديجة، النبي عليه الصلاة والسلام تزوج بعد موت ستنا خديجة. شفت قد إيه ستنا خديجة كانت جميلة وقوية. شفت قد إيه كانت مؤمنة بزوجها وكانت بتدعمه. شفت قد إيه ما مشيتش، ما فيش مرة اتخلت عنده وقالت له أنا مش ملزمة